صل على محمد كما صليت على إبراهيم آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم صل على محمد صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إبراهيم وعلى آل إبراهيم حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى كما صليت. طالعين من الباب. اهو يا جماعه. اتفاق. طلعت اهو. اللبن. اللهم بارك على محمد وبارك على إبراهيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو بكر الصديق صل على محمد صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد كما صليت وعلى آل إبراهيم إنك حميد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وعلى إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك. اللهم بارك على محمد وبارك على إبراهيم